تلاميذي الاعزاء، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. غنتلاقاو في هذا الفيديو هذا باش نحاولوا اننا نديروا تصحيح لواحد التمرين بسيط جدا خاص بمبرهنات طاليس. من بعد ما ناقشنا المبرهنات طاليس في فيديوهات سابقه، غنحاولوا اننا نطبقوها في هذا التمرين هذا. اذا غادي نحاولوا نذكروا شي شويه بالنسبه للمبرهنات طاليس. سبقنا وقلنا اننا باش غادي نطبقوها كيخص تحققوا ليا 3 زيبوتيز او بيان 3 كونديسيون اللي هما 3 ديال الشروط باش يتطبقوا باش يكون عندي الحق انني نطبق المبرهنه ديال طاليس. الشروط اللي عندي كيكون عندي الشرط الاول والثاني عباره عن استقاميه نقاط. مثلا كيكون عندي لي بوين اليني، مثلا هنا عندي اكس اي ان اي جي دي بوين اليني، وعاوتاني دوطخ كوتي اكس اي او اي بي سون دي بوين اليني. دونك لالينيومون ومن بعد كيكون عندي لو باراليليزم اللي هو واحد لا كونديسيون تري اسونسييل اللي هو لو باراليليزم هنايا ديال لي دو دروات ان او مع جي بي. اذا هنا غادي نبداو بالاول اون. اذا غتلاحظوا معايا انا في الغالب تنتعامل كنشرح الفيديوهات باللغه الفرنسيه. علاش؟ لان تعاملي في الغالب مع التلاميذ ديال مسار دولي، ولكن ما كاينش مشكل، ممكن بنفس الطريقه ممكن نخدموا سواء عربيه سواء فرونسي، كيكون الاختلاف فقط في بعض لي تراديكسيون. دونك اون لي بوين. اذا ان اكس اي جي، ان اكس اي جي sont des points alignés. Les points sont alignés. Voilà. Et les points d'autre côté, on dit les points X, X, O, B sont aussi des points alignés. هذا بالنسبة les deux premières conditions. من بعد عندي la condition essentielle كما قلنا اللي هو le parallélisme ديال les deux droites NO et GB. اذا من بعد ما كيتحققوا ليا هاد الشروط ديالي او بيان هاد لي 3 زيبوتيز، كيمكن لينا نكتبوا الوغ او بيان دونك d'après le théorème de Thalès. Le théorème de Thalès اكيد direct. Le théorème de Thalès on a. Donc on a باش غادي نكتبوا لي 3 رابور ديال اللي كيعطيني لو تيوريم دو طاليس. دونك لي 3 رابور سبقنا وقلنا اننا كنهضروا على جوج ديال المثلثات. اذا التلميذ باش ما يطرش ليه مشكل، انا كاين التلميذ اللي كيبقى مشكل فاش من كوتي فاش من صومي باش غيبدا. واش غنبداو بلو صومي جي مثلا نقولوا جي ان سور جي اكس، ولا غنبداو بالبي، ولا غنبداو باكس. دونك يا اما التلميذ غادي يرد البال، خصنا نكونوا كنهضروا على جوج ديال لي تريونغل. دونك التريونغل الاول اللي غيكون عندي هو هذا الصغيور، والتريونغل الثاني هو هذا الكبير. دونك يا اما كنهضروا على دو تريونغل او بيان بطريقه مبسطه اكثر ممكن نقولوا اننا كنشوفوا كنبداو بالراس اللي كيشوف ليا في التوازي. دونك الراس جي واش كيشوف في التوازي؟ لا. الراس بي لا. غنلاحظوا انه الراس اكس لو سومي اكس هو اللي كيشوف ليا في التوازي، وبالتالي غادي نبداو بالراس اكس. شنو غادي تعطيني؟ غيعطيني اكس ان. هذا الا بغيت نبدا انايا بالاضلاع ديال المثلث الصغير، دونك غادي نبدا بالضلع الاول اللي هو بالنسبه لي انا اكس ان سور. الا خدينا اكس ان لو كوريسبوندون، لو كوتي كوريسبوندون ديالو غيكون هو اكس جي ايتيغال ا اكس ان، بمعنى لو كوتي الثاني هو اكس او سور اكس بي ايتيغال ديرنييرمون لو troisième كوتي اللي بقى ليا هنايا هو ان او سور جي بي. اذا من بعد هنايا المرحله المواليه هي اننا لو رومبلاسمون. اون اساي دو رومبلاسي لي كوتي اللي كنعرفوهم، كنحاولوا اننا نرومبلاسيوهم بالقيم ديالهم. ولكن قبل ذلك حاولوا انه ديما اون فا اساي دو بلاسي هاد لي ديستونس هادي اللي كيكونوا عندي في لي دوني في ليكزارسيس، غنحاولوا نبلاسيوهم سور لا فيغور باش تبقى ليا لا فيغور قريبه. دونك اكس بي ايتيغال 4 سنتيمتر. اكس بي هي لا ديستونس دو اكس ا، B est égal 4 cm. من بعد XG est égal à 5,3. XG هو هاد لو كوتي هذا est égal 5,3. من بعد ON 2,2 اللي هي هاد لو كوتي هذا، و ديرنييرمون OB 2,4. غادي نحاول نديرو بلون مغاير وغنشوفوا علاش. دونك هذا OB اللي est égal شحال 2,4. Donc, هذا le côté qui est ليا 2,4. Donc, maintenant, je vais essayer de remplacer. xn عندي un nombre inconnu. En fait, راه هو من بين les côtés اللي خصنا نحسبوهم. xn sur xg. Déjà, عندي xg كتساوي 5,3.
est égal à XO. هنا كتلاحظوا فين كاينه الاهميه ديال هذا اللي كتبت بالاخضر باش يبقى باين. علاش؟ لان حنا محتاجين الاكس او، وحنا عندنا في لي دوني عندنا اكس بي او بيان او بي est égal à 2,4 و اكس بي est égal à 4. دونك بور افوار هاد لا ديستونس اكس او هادي غادي نحاولوا نديروا لا ديستونس كلها اكس بي موان لا ديستونس او بي، وبالتالي هاد الاكس او هذا غيساوي ليا 4 موان او بي اللي هي 2,4 sur xb اللي عندي لا فالور ديالو هي 4 est égal à. donc pour ON عندي ON est égal à 2,2 sur GB اكيد ما عنديش لانه هو لا ديستونس الثانيه اللي مطلوب مني انني نحسبها. دونك كيبقى ليا بور لو مومون غادي يبقى ليا un nombre inconnu. et donc je commence par le calcul de xn. donc هنايا le calcul de xn. calcul de xn. pour calculer xn غادي نحاول نرجع لهاد لي 3 رابور اللي كانوا عندي. غتلاحظوا انه عندنا 3 ديال النسب بمعنى تساوي جوج ديال تساوي، ما يمكنش غنخدموا بجوج تساوي، اكيد وحده من النسب غنحيدوها. دونك شكون النسبه اللي غنحيدوها؟ النسبه اللي ما محتاجينش ليها اللي غتكون اكيد في هذه الحاله هذه هي هاد 2,2 sur GB. علاش؟ لان حنا باغيين نحسبوا اكس ان، ما يمكنش ناخذ نسبه اللي حتى هي فيها عدد مجهول، كيخص يكون عندي غير مجهول واحد فقط. وبالتالي غنكتبوا مباشره اون اكس ان sur 5,3 est égal à 4 moins 2,4 هي 1,6 sur 4 اللي غتعطيني اكيد. هنايا وصلنا لاخر مرحله اللي هي بسيطه جدا اللي هي لا ريغل ا 3 بيان القاعده الثلاثيه اللي كتعطيني انه اكس ان بصفه مباشره غادي تساوي ليا 1,6 فوا 5,3 يعني هاد العددين هادو كنحاولوا نديروا الجزء ديالهم وكنقسموا على العدد الاخر. دونك غتعطيني 1,6 فوا 5,3 divisé par 4 اللي هي après une application numérique غتعطيني 2,12 cm. Ça c'est pour le calcul de xn. Je passe au calcul de GB. Pour calculer GB, on va revenir une autre fois les rapports اللي كانوا عندي، وكذلك هنا غادي نحاول نلغي ان رابور اللي ما محتاجينش ليه. ونورمالمون حنا غنلغيو هاد لو رابور هذا، مع العلم انه اكس ان دابا راه ما بقاش عندي ان نومبر انكوني، راه ولا عندي كوني لاننا لقينا القيمه ديالو. ولكن باش نيفيتيو هذاك لو ريسك ديال انها ممكن تكون غلطه، فمن الافضل اننا ناخذوا لو رابور اللي ديجا عارفينه انه صحيح اللي هو 1,6 اللي هي 4 moins 2,4 sur 4 est égal à 2,2 sur GB. Ou une autre fois, on va appliquer la règle du produit à croix ou bien la règle A3. GB est égal, encore une autre fois, غادي نديرو le produit ديال هاد لي دو هادو ونقسمو على لو نومبر الثاني، وبالتالي تعطيني 2,2 fois 4 le tout divisé par 1,6 les encore une fois après une application numérique غنلقاو انه GB est égal à 5,5 cm. donc pour l'application du théorème de Thalès direct هذا كان عندنا واحد ليكزارسيس اللي هو تري سامبل. دونك التلميذ الا تبع ليا هادشي با ابا فما يمكنش انه غيلقى مشكل في لابليكاسيون ديال لو تيوريم دو تاليس ديريكت اون اوتر فوا. وما نساوش انه باقي غنخصو دي فيديو وحدين اخرين لدي زيكزارسيس وحدين اخرين سورتو بالنسبه ليكزارسيس اللي كتكون فيه الكونفيغوراسيون بابيون اللي كتكون دايره هكا. ما نساوش انه بالنسبه للتيوريم دو تاليس بقنا وقلنا بلي عندنا دو كونفيغوراسيون اللي هي الكونفيغوراسيون تريانجل والكونفيغوراسيون بابيون. دونك سي تو سكو ليا بور سيت فيديو لا غنحاولوا نتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات اخرين مع تمارين اخرين ان شاء الله.